صباح الخير البنات، راني رجعت عندكم. Voilà، انا كنت دخلت لهذيك اللي دير العيون، كيفاش يقولوا، هذيك خطره قالت لي هذيك طفله 700، 700 وزيادة هكا. خطره هذه حنوناتي قالت لي 190 اورو، غاليين يا حنونات. وزاد قالت لي لازم ديريهم في الشتاء ماشي دروك، parce que تمرضي، surtout كي تروحي للجزائر ولا هكايا، السميشه الا ضرباتك كي شغل تحرقي، مانيش عارفه كيفاش، والله ما على بالي البنات. هادي كي تجي رايحة، كي نجي رايحة نشريهم هادوما خياتي. C'est combien؟ شوفوهم شحال خياتي هادوما. Donc راني خايفة نديرهم خياتي نمرض ولا كاش حاجة، نولي لتما الا نديرهم ومن بعد نديرهم ومن بعد والو، كيما يقول يوليو نمد شحال قريب 204، 4 ملايين تاع الجزائر خياتي. Voilà، bon، انايا جيت اكسيون، راني في اكسيون جيت وانا لبست هكذا يا خياتي. راهي واحد الشتا طحت، واحد الشتا غير ربي سبحانه لي عالم، فهمتوني خياتي؟ هادو ما c'est 1 euro، بصح والله العظيم خياتي ماهمش. شوفي 1 euro، قريب 2 euros، je sais pas. الوحدة انا لقيت 4 اورو لهيك، وجداد وملاح، عندهم الغطا تاعهم ثقيلة. والاخر يا خوتي ستة فيهم c'est 3 euros 50. واش بيهم هادو؟ ما ولاو كاع ولاو يغليوه. شوفوا حبوباتي، والله العظيم اكسيون هادي حاشاكم ولات ما عندي واش نقول لكم. شوفوا كيفاش، شوفوا حبوباتي، شوفوا كيفاش ولاو، كيفاش يغلو. شوفوا فيه كيف كيف راهم كيما يديروا في بلاصة اخرى، فهمتوني غياتي؟ شوفي هذه دروك هذه ديري فيها الخضرة، ديري وديريها في congélateur. شوفيها شحال، قريب 6 اورو ولاو خياتي هادوما. هادوما كاع واش ندير بيهم انايا خياتي؟ والله العظيم تكرهي. نروح وين جاية نشوف حوايج خياتي، والله ما هم غاليين هنايا. شوفوهم هنا، البارح جبتها في الاخر، والله يا خوتي ما هي غالية. انا حبيت نشري وحده تاني كيما هكايا، فهمتوني؟ انا قلت نشري شوايه، ومن بعد قلت كي شفتهم انا في هذاك عند هذاك في Auchan، لقيت شوايات الكبار هكايا، كتر كتر كيما هكايا، كبار كيما هذيك. انايا 19 اورو لهيك، 19 اورو الا ما كذبتش خياتي. ولهيك اقسم بالله العظيم، تمنوا بالله خياتي، غير 50 اورو، 50 اورو، 40 euros، c'est 19 euros normalement. Mademoiselle, s'il vous plaît. Mademoiselle, s'il vous plaît, bonjour. Bonjour. C'est 19 euros, non? J'ai pas trompé, non? Oui, 19,95. Voilà. Ouais. شوفوا خوياتي، شتوها؟ والله العظيم نزيد نضرب فيهم ونقول لهم راهم يغلوا. 19 اورو، على بالكم شوايه هايك وكبيره تانية، والله يا خوتي غير كبيرة. نشوفها، انا حبيت نشري وحده هكايا خياتي، ناكل كلش مشوي. دوك نرجع لكم خياتي نشوفها. حبوباتي شوفوا كيفاش راهي كبيرة، شتوها؟ شتوها كيفاش راهي كبيرة، لا يبارك، شتوها هايلة والله يا خوتي. لهيك والله غير 40 اورو، 50 اورو. راني حليتها باش نشوفها خياتي، مليحة. مانيش عارفه الا نقدر نديها ولا لا، لا ولا نخليها الشهر الجاي ان شاء الله نديها. دوك نرجع لكم خياتي. وخياتي شوفوا تاع القهوة وسي هادية، شوفوها شحال هايلة، شتوها؟ انا نجي لهنا برك خياتي، راني رجعتها ما نديهاش اليوم، ومن بعد نديها خياتي، فهمتوني؟ ومن بعد نشري هذيك تاني. Voilà، بقات لي هذه شوية وتاع القهوة وهذه وهذاك الاخر اللي يعجن، كيفاش يقولوا له. شوفوا البنات، قريب دو ندي زوج. والله يا خوتي اللوز تاعي كي نشري اللوز ناكلو هكا ولا كاش كاع وين نديرو، راني معمرة كاع بايط خياتي، كل حاجة ديري فيها. شوفي هذه 4 euros مليحة خياتي، شوفي ديري فيها اللوز، ديري فيها زبيب، ديري فيها ثلاثة عندها مليحة هذه خياتي تاني، فهمتوني؟ هادوما تاني ملاح، ديري تعمريها كاوكاو وتعمريها اللوز هكايا. هادوما وصغارات هادوما 1 euro، هادوما 1 euro، voilà ناهم خياتي، c'est 1 euro، voilà. لا لا والله غير كاينين حوايج خوتي عندهم ما شاء الله، فهمتوني؟ ما شاء الله خياتي. voilà presque 3 euros راهم لتحت. ندي واحد اختي ندير الخبز فيه كسرة هكايا، ولا ما نخليهاش هكا الغبار وما نخليهاش، فهمتوني خياتي؟ دوك نشوف هادوك اللي يغطوا فيهم micro-ondes. البنات ندي زوج هكايا خياتي، والله العظيم ما كانش كاع كيفاش اللوز تاعي ولا الكاوكاو ولا ما كانش كاع وين نخبيه خياتي، فهمتوني حبوباتي؟ شوفوا هادوما تاني c'est 3 euros، شوفوهم خياتي، هادوما فيهم ثلاثة يا خياتي. كي ديروا هكا le blanc مع الصفار ومع ديروا تحوزوا هكا تطلعوه. هادوما كل يوم نقول نشري هكايا. الباسينات هادو ملاح خياتي، والله ملاح، c'est 2,50 euros. هادو نسحقهم خياتي هكا كي تطلعي حاجة، ما عنديش كاع حوايج كبار، صغار هكا غير الكبار، فهمتوني كيفاش؟ voilà ندي هادوما، نديها هكا وقيله ولا نديها؟ تباني هادي كبيرة خياتي، والله غير تباني هادي كبيرة، تباني هادي كبيرة. voilà هادو خوتي ولا نسحقهم، الا هادو ما كاع شريتهم هنايا كي شغل كيما هذا aussi، هذايا تاني خياتي هاوك presque 3 euros. هادي c'est 3 euros تاع الدجاج. voilà راني نحوس هادوما غاليين تاع الدجاج، voilà تاع la tisane تاع الاخر تاع عندي البقراج هذاك، عندي بقراج هذاك خياتي. شوفوا هنايا هادوما كاع راني ما لقيتش هادوك اللي يغطوا بيهم، والله ما لقيت خياتي. هنايا كاع تاع الاخر، شوفوهم. شوفوها c'est ça 1 euro، non c'est ça normalement. شوفوه شحال مليح هذا تاني. كاين حوايج بزاف خياتي ملاح، c'est pour ça ما نقدرش نخرج انايا، كي نخرج خياتي نتوح بس ما نصورش الناس، مش حابة نصور البنات. هادوما هادوك c'est 1 euro aussi، هادوك عرفيات، هادوك الاخرين كاع هادوما قريب 1 euro قريب. voilà هادوما 5 euros كاع السومه تاعهم كاع خياتي. voilà هذا c'est la série خياتي، c'est la série هكايا تديهم. هدايا normalement c'est 1 euro. خفتي تكسرولي. خلينا شوفوا هادوك اللي تحتانيين خياتي شحال شابين، شتو تاع كل يوم برك انا نحوس. هذا ما كان خياتي تاع كل يوم، هما تاع الاخرين. ان شاء الله كي نبدل الدار على روحي ومن بعد سهل الحال. هادو خياتي كيما تاعي اللي نمسح به انا، بدا يخلص لي، c'est pour ça انا حبيت نبدل. هذاك اللي تحت غالي شوية، c'est 4 euros. وهادو les lingettes ما عندي واش ندير بيهم. mais تاعي خشين، انا كي شريتو 20 اورو خياتي تاعي، ما شريتو 20 اورو. هادو لا لا ما نحبهمش انا. اختارها هادي ماشي اختارها هادي، كي نجي ان شاء الله في البلاد، كي نجي في البلاد نشري. شوفوهم، شوفوا les modèles هادو هما شباب ملاح، شوفوهم شوفوهم. ديري الماء من هنايا وديري. C'est combien؟ لا. اليوم 17 euros، c'est bien، c'est 17 euros خياتي. شفتوهم؟ هاهم c'est 17 euros والله العظيم. ومن بعد نشري واحد خياتي. هذا تعمريه الماء، هذا تعمري الماء وتعمري كلش ويمد الماء وتسيقي وتمسحيه خير ما ترفديه الماء طيشي في الارض. 17 euros. هذا نشريه، هذا بالك نشريه نبعثو للبلاد ولا نلقاه تما، والله ما على بالي كاع خياتي. والله كي تشوفي هكايا شوفوا يكبروا يعني يديهم. هذا نشريه لداري برك، هذا ما كان. هذه هي خياتي شابينه 17 euros البنات. ولا تقاشر هادو ما فيهم، هادو فيهم بزاف خياتي. C'est 2 euros، 2 euros قريب 3 euros. هادوما 2 euros 19، بصح هادوما فيهم 3 برك، ما فيهمش بزاف، فيهم 3 بصح ملاح هادوما، ماشي كيما هادوك. هادوما لا ال tissu تاعهم مليح. ندي هادوما obligé خياتي، ما عنديش. هذا ما كان. نوري لكم هنا كيفاش يشريو les vêtements تاع داخل خياتي. شوفوهم برا ولا ما تجيبيهم هكايا خياتي. Voilà شوفوهم هنايا دروك يديروا زوج خياتي هكايا، زوج 5 euros، زوج هكايا 5 euros خياتي. Voilà شريت يعني هنايا، voilà شريت هنايا يديروا زوج هكايا. Voilà كاين بزاف حوايج، واحد يخير برك يشوف la taille تاعو. انا ديت قطنيين هادوك خير تاع هادو ما الاخرين. كاين بزاف، كاينين تاع صغار، كاينين خياتي. مهم هنايا والله النص تاعهم يرخصوا، فهمتوني كيفاش؟ دوك انا واش ديت هكذاك. Voilà يعني من بعد نرجع خياتي، من بعد نرجع وباتي. Voilà ندي زوج ميلكا هادوما c'est 2 euros قريب 3 euros خياتي. ندي زوج من هادوما. كاينين ناس عندهم غاشي لازم نعطيهم من هادو وحده وحده. Voilà هنا الكاوكاو خياتي. Voilà كيفاش داروا لهم السومه تاعهم هادوما. هادو بصح كي شغل خلاص، هادوما كي شغل كيما كيفاش نقول لك، هادوما كي شغل داروهم في كي شغل مقريين. هيا واش نقول لك هكاك، فهمتوني؟ كاين المسوس، كاين المالح، فهمتوني؟ كاين المسوس وكاين المالح. هادو 5 euros بصح كبار. شفتو 5 euros c'est un pistache، 5 euros pistache. Voilà هادو مازال شريت منهم، راني ناكل منهم ملاح. D'accord حبوباتي. و Voilà كاع انا ما ناكلش هادوما خياتي، ماهمش ملاح. Pardon, madame. Oui, bien sûr. Voilà حبوباتي، وقيلا ندي شوية هذيك خياتي. نرجع لشوية هذيك خياتي. كي نحب ندير الفلفل ولا ندير هكايا، ندير شوية سكالوب ولا ما ندير زيت ما ندير والو، حطيها دهنيها برك، رشيها بهذاك الزيت برك الاخر خلاص. D'accord حبوباتي. Voilà ما لقيتش هادوك تاع الاخرين هادو les vases، راني لقيت هادو خياتي، والله غير لقيتهم 1 euro. لهيك البارح لقيتهم 2 euros. انا كي ديري la salade ولا تحطي فوق الطابله يا خوتي تغطيها ما يدخل لك والو. ها الطبسي تاعك تاع ماكله، كي توجدي ماكله تاعك ماشي حتى نديريها في الاخر. 1 euro راهي مليحة. ندي زوج، ندي ال blanc، ندي ال blanc، ندي ال vert خياتي. 1 euro la salade تاعي و les repas تاعي نغطيهم خياتي، ما ندخلهمش في الكوشة. هادوما واش هادوما؟ هادوما تاع الاخر، هدايا تاع والله انا قلت زعما نشري واحد خلاص لي هذاك تاع الطابله تاعي، مانيش عارفه شحال عنده المتر. خلاص لي تاع الطابله تاعي ولا غير خلاص لي موالفه هنا نشري خياتي. هذا مليح بس نشوف les couleurs هادوما. هذا تاني مليح، شريتو هذيك خطره الاولى والله قعد لي خياتي شحال خطره هذيك كي شريتو والله ما قعد بزاف، والله العظيم ما قعد بزاف، رقيق دار هكا وخلاص. لازم نحلهم خياتي نشوف الا خشان ولا لا. لا نصبح ندور خياتي، ندي هدايا la toile هدايا تاع الطابله، عندي 2.5 مترات بصح معليش ندي هدايا نبدل شوية. D'accord حبوباتي، parce que هذاك تنقطع كاع والله غير تنقطع كاع. وقيله هادي ندي وحده ومن بعد نرجع نزيد وحده، ندي ال bleu. هذا ما كان ما نشارجيش روحي بزاف ومن بعد نرجع. D'accord خياتي. Voilà c'est bon. هادوما تقولي ما تشريش حبوباتي، ندي تراشن هنايا 3 c'est 2,49 euros. هادوما فيهم 7 5 euros بصح ومن بعد هادوما نرجع ليهم. Donc راني نسحق هادوما كل يوم. Voilà ما عنديش طراشن خياتي، فهمتوني c'est ça. Voilà حبوباتي، كنت تبعي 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 les boîtes لي ما كانش خياتي، هادوك ديت منهم خلاص. نزيد هادوما خياتي 1 euro الوحدة. هكا كي تحلي هكا حاجة الحمص ولا حاجة ولا هكا ديريهم لداخل، لازم واحد يدير الدنيا كاع يعمر الدنيا. والله هادي تاني عجبتني خياتي، هادي هادو هما، هادي تاني عجبتني بصح ندي هادوما، ديت هادوك البقالات الاخرين c'est bon. هادي مليحة هكا ديري فيها كي تحلي حاجة هكا ولا طعام ولا ديريها داخل، فهمتوني خياتي. Voilà c'est bon pour moi خياتي. عجبوني كراسة هادوما c'est 4 euros. Bon هادوما كاع واش يدير واحد بيهم، هادوما تاع frigidaire. Voilà mais بزاف d'euros خياتي. هادي هكايا ديري فيها. هادوما شابين يا نو، والله شابين خياتي يا نو، دوك نشوفهم. هادو كبار، كيف ديريهم داخل الفريجيدير؟ تقدري ديري خضرة. والله عندي زوج هادوك، عندي زوج هادوك شريتهم بصح تحصلي والله، تحصلي خياتي والله تحصلي.